السلام عليكم. كالعادة معكم زياد مستيري اونترونور فوتبول ومحلل فني. باش نحكيو اليوم باش ناخذو دي سيتوياسيون من ماتش الترجي والاتحاد المنستيري بتاع اليوم. مش باش نطول عليكم برشا. دونك السيتوياسيون الاولى اللي تعاودت برشا مرات هي في الكونستركسيون جو في الترجي. ديما تلقى مشاكل مع البريسينغ القاتل نتاع الاتحاد المنستيري، يبريسي بزوز لاعبين على البورتور دبال كيما تشوفوا لهنا، والباقي يحاولوا يسكروا لي تراجيكتوار باش ما يعطيش باسات، دونك ما يلقاش حلول ويخسر. بعد ما تربح الكرة اتحاد المنستيري تمشي ترانزيسيون اوفونسيف رابيد كونتر اتاك، من هنا يجي الخطر لنا زاد دوبا تخسر الكرة. شوف لنا الكرونومتر، يعاود الاتحاد المنستيري بسرعة يعاود يرجعها قبل تقريبا 5 سكوند، هو يسمى الضغط العكسي ولا الكونتر بريسينغ من دقا، ولنا تراوري ويسجل الهدف. هنا نمشيو للوضعية الثانية، هو اتحاد منستيري في الكونستركسيون جو عنده الحلول على عكس الترجي اللي ما عندوش اتاكون دو بوانت اللي طويل قوي باش يطول عليه كرات. طول على تراوري. ولهنا نرجع بكم شوية، ديما اتقا وأمارو قرابلو باش ياخذ الدوزيام بال، وبعد تمشي على الكلوار، ومن بعد يخدم يا اما يسنتر ولا يكسر كيما لهنا شيخاوي ويشوت ويجي الهدف الثالث هذا. اتحاد منستيري ينوع اللعب، معناتها مركة من بعد بريسينغ، مركة بعد ما طول كورة دوزيام بال، ومركة زاد بكورة في القاع كيما الهدف الثاني لهنا. تخدمت كومبينيزون مسو تقريبا 5 لاعبين أو 6 الكورة، ومن بعد سجل هدف. دونك هجوميا كان مقابلة كانت مثالية من الاتحاد المنستيري. دفاعيا فما شوية مشاكل في اللاكس في الكوميونيكاسيون، لأن في الترانزيسيون ديفونسيف فيزا رجع الاتحاد المنستيري لهنا كونتر اتاك من الترجي كيف ما شفتوا 6 ضد 4 بسرعة معناها. لكن لنا في التنظيم الدفاعي فما مشاكل، لنا 2 ضد 1 1 ضد 2 نحكيو في الديزويماتر لهنا. دونك الوضعية محلولة، 3 مدافعين ضد 2 مهاجمين، ولوجيك يقول انهم ياخذوا عليهم الكرة الهوائية، لكن فما مونك دو كوميونيكاسيون ما بين 2 اكسيو، طلعوا 2 مع بعضهم. دونك لاتاكون استغل الموقف اللي هو بن حمودة وسجل الهدف للترجي الرياضي التونسي. حتى كان لخصوا هجوميا مقابلة كبيرة برشا من الاتحاد المنستيري، نوع فيها اللعب، طول كرات وربح دوزيام بال ومن بعد تمشي على الكلوار، لعب بريسينغ ممتاز ومركة على اثره بونتو، تلعب الكرة في الارض ومركة بونتو بعد دي كومبينيزون في الارض. لكن دفاعيا فما شوية مشاكل في اللاكس، بما انه قاعد يتغير، مرات يلعب تراوري وبن عثمان، مرات العمراني وبن عثمان. دونك بشوية وقت ان شاء الله تحل المشكلة ذي. يلا كان معكم زياد مستيري، ان شاء الله نشوفكم في دي فيديو اخرين.